نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. هذه رشمه على كم جلابه جات واقفة على الهبطه ديالكم. نخدمها معكم ان شاء الله ضربه بضربه. طريقه الطرز ديالها كتجي زوينة مختلفة، رشيمه زوينة. الرشيمات ديالي كاملين كنصايبهم بيدي، يعني ماشي كنشريهم. هذه دابا كنخدموا لها وريقات باللون الاخضر. هذه خدمتها في رمضان، ما دركتش ننزلها معكم الحقيقة، عاد دابا نزلتها، عاد جا الوقت ديالها. هذه كنخدم داك القلب ديالها دائرة، ولكن كتجي بطريقة مختلفة، ما كتخدمهاش simple، كتخدم ضربه من الفوق لتحت. شوف الطريقة كيفاش، يعني تبع مع الفيديو غادي تعرف الطريقة كيفاش تخدمها، وكتجي زوينة، كتجي مبومبيه. نتمنى تكون الطريقة واضحة عندكم. اللي ما عرفش شي حاجة يعني بغى يسول فيها مرحبا في التعاليق، خلي السؤال ديالو كنجاوب على كل التعاليق ان شاء الله. الطريقة كتجي زوينة، كتجي هابطة سلته من تحت للفوق. هنا كنخدمو حتى هو غير بطريقة غرزه الحشو، كنخدمو الوسط بلون، وكنخدمو معين مثلثات في الجنب بلون اخر. نتوما تبعوا معايا الفيديو الاخر وغتشوفوا الطريقة. اللي ما مشاركش في القناة يشارك، حيت كنشوف غالبا الناس المشاهدين اللي كيشاهدوا الفيديو النص الكبير ما مشاركش، يعني الناس اللي مشاركين غير قلال. ما تبخلوش علينا بالوصمه باش يطلع الفيديو. مرحبا بالجميع، شكرا لكم. ما تنسوناش من اللايكات و partage نتاعهم الفائدة. ها هو لكم كيفاش كيجي زوين. تحياتي لكم. اللي بغات الرشمه تخليها لي في التعاليق، نحطها لها في المنتدى ان شاء الله. شكرا للي بقى حتى لهنا.